والله نزرعكم فيها المينا، والله الدار هذه نزرعكم فيها المينا. ديروا لي انقلاب ياك صح. شوفوا واش راه صاري في الدول العربية. انا الدولة تاعي ما قديش نحكم فيها. غادي ننوض لكم هنا الحروب الاهلية في المنزل. غادي شوفي غادي خونتير يطرطق عليكم في الليل، غادي ندير لكم explosion. الشعب يريد تغيير الامن، الشعب يريد تغيير الامن، الشعب.